في أجواء حماسية بهجة تحتضن الجزائر العاصمة المهرجان الشبابي في تظاهرة تعكس عراقة الشعب الجزائري وتحاكي مختلف ثقافات التراب الوطني، والشيء المميز تفاعل الجمهور مع الرقصات البدوية. ما شاء الله، من الطفل يتعرف على الفولكلور الجزائري بالتنوعات تاعو، ماذا بينا ما تنحصرش في حاجة واحدة برك، parce que الطبوع الجزائرية الله يبارك 48 ولاية، كل ولاية بطابع خاص. التراث الجزائري دي رايحة غير وتنقرض، تسمى رايحة تنقص بزاف، دخلت عليها حوايج جدد هكا. عجبتني التظاهرة هذه اللي راهي صاريه في الجزائر العاصمة، ونتمنى يصراو تظاهرات في كامل ولايات الجزائر ان شاء الله كيما هكا، ماشي غير في العاصمة برك، في قسنطينه في راهي مغبونه بزاف من الناحية هذه تاع التظاهرات هذه. إذن هي تظاهرة تجمع بين الأصالة والمعاصرة، فحتى عشاق الفن الجديد كالبريك دانس ورياضة التزلج كانت حاضرة هي الأخرى. هذه sport ونلعبوه، كي حتى زعما بلادنا دارت حاجة شابه من نظمت هاد الجولة تاع les rollers. نطلب من الوزير يدير لنا غير زعما les stades باش نلعبوه، les skate-parks باش نلعبوه في بلايص ويخلينا l'espace باش نلعبوه، وماذا بينا زعما ينظم لنا عام جاي compétition تاع هاد les rollers. ماذا بينا زعما حنا يزيدون يبنوا لنا زعما les parcs وبزاف زعما les stades تاع الصوالح هادو. ايوا ما كاش اللي يديرونجمو في الطريق زعما كيما la police بزاف يديرونجونا حنايا، يحبسونا des fois انا roller يقول لي نعطيك procès على ال roller. الواحد واللي عنده، كاين اللي عنده 8 سنين، كاين اللي عنده 9 سنين، عندنا مده حنا نونطرينيو غير برا، تما sauvage les blessures كاين كلش، تما ماذا بينا هذه السلطات تزيد تنظم لنا les spectacles هكا، تفتح لنا صالات. تظاهرة فريدة من نوعها، الهدف منها التبادل الثقافي بين الأجيال والحفاظ على الموروث الثقافي الجزائري في كأس يمزج بين الأصالة والمعاصرة.